ممكن يبان لك الموضوع واضح، ولكن الخطوة الأولى لتطوير خطة تسويق هي إنك تعرف إيه النشاط التجاري اللي هتكون فيه وإزاي تقرر ده. ممكن يكون ليه تأثير كبير على حجم السوق اللي هتتنافس فيه وشدة المنافسة اللي هتواجهها. تقدر تحدد مجال عملك على شكل عام واسع، أو تقدر تحدده بدقة محدودة جدا. تعال نتخيل إنك بتصنع محفظة رجالي بجودة عالية، وإنك بتبيع مجموعة متنوعة من المحافظ الجلدية الرفيعة السلم وبتصدر لأكتر من بلد عالميا. دلوقتي ممكن يكون في مقدرتك إنك تحدد مجال أو تخصص عملك على شكل محدود، زي بس محفظة جلد رفيعة سلم على سبيل المثال. أو تقدر توسع النطاق شوية وتقول إن تخصص عملك هو المحافظ بشكل عام، وفي الحالة دي هتصنع محافظ بأي شكل أو حجم أو ماتيريال. طب توسعها شوية كمان، تقدر تقول وتعرف إن تخصص عملك هو منتجات بتساعد على حمل أي حاجة، فده هيوديك لحتة تانية، وهي بالطريقة دي تقدر توسع على حاجات زي شنط السفر وشنط المدارس وشنط الكاميرات واللابات وما إلى ذلك. أو برضو تقدر تحدد مجال وتخصص عملك ككل حوالين فايدة أساسية. على سبيل المثال هتكون الفايدة دي هو إن إحنا في مجال عملنا بنصنع كل حاجة رفيعة سليم، وفي الحالة دي المفروض توقعاتك الاستراتيجية تتغير تماما. بكده تقدر تفكر في تقديم مجموعة كبيرة متنوعة من المنتجات اللي هيكونوا كلهم فيهم ميزة الرفع، محافظ سلم، ملابس سلم، وأي حاجة من الآخر سلم. وانت كده هتلاحظ ان مع كل تغيير في التعريف لمجال او لتخصص العمل بيزيد حجم الفرص التجارية لعملك. وانت برضو ممكن يبان لك ان ايه ده، هو ده طريق اللي كل ما تكبر وتوسع كان افضل؟ مش ضروري. فكل ما بيزيد مستوى الفرص بيزيد التحدي، فهيكون عندك زيادة في المنافسة هتحطها في الاعتبار. لكن ممكن يكون الأهم كمان هو إنه هيكون عليك تزويد حاجات تانية كتير. هيكون عليك تقرر إذا كان الأفضل إنك تركز على الحاجات اللي بتعملها بشكل كويس فعلا وإنك تقدمها بشكل مستمر لعملائك، أو إنك عايز توسع على نطاق أكبر على قد ما تقدر وتحاول تكبر وتنمي أعمالك التجارية، البيزنس بتاعك. نصيحتي هي تحديد عملك الأساسي للنقطة اللي تقدر تستفيد من مهاراتك الأساسية، أو زي ما بنقول تستفيد من كفاءاتك العملية للعمل ده. واللي على عكس ده لو حاولت إنك تعمل حاجات أنت مش شاطر فيها فأعتقد هيقابلك مشاكل كتير. تقدر تكتب خطة تسويقية لخدمة أو لمنتج معين، أو تقدر تكتبها لمجموعة من الخدمات أو المنتجات، أو تقدر تكتبها لخدمات ومنتجات الشركة أجمع مرة واحدة. المهم انت لازم تقرر ده قبل عمل التخطيط، لان الطريقة اللي هتقرر بيها هيكون لها تأثير كبير على كيفية تطوير التسويق. فلما بتيجي تطور خطة تسويق لمنتج واحد، فالتركيز كله بيصب عن الموارد والأنشطة اللي لازم تعملها عشان تحط المنتج ده في ايد العملاء. وكل قراراتك عن التواصل والبيع وتحديد الأسعار عن بس المنتج ده. والكلام ده بيمشي حتى لو كان عندك منتجات تانية، بس انت اللي قررت انك تعمل خطة تسويق لمنتج واحد. ولكن برضو احيانا بيكون منطقي لتطوير استراتيجية تسويق لمجموعة من المنتجات، لان عادة بيكون افضل توزيع الفلوس الخاصة بالتسويق على كل المنتجات مش بس التركيز على منتج واحد. ومش انت اللي هتقرر ده، العميل هيقرر ده نيابة عنك. وليه بقول كده؟ لاننا في التسويق دايما بنكون عايزين ناخد بتوقعات العملاء. ممكن تكون بتبيع منتجات محترمة، ولكن هويتك اللي بتثبت في دماغ العميل هي عن طريق العلامة التجارية. وده بغض النظر عن ان الكلام ده B2B او B2C، يعني سواء كان للمستهلك او لأعمال تجارية بين شركات. وعلامتك التجارية هي اللي منها ازاي عميلك بيفهمك. وعلشان كده احنا دايما قراراتنا بناخدها من بره باصين لجوه. العلامة التجارية هي في الأساس الوعد اللي بتديه للعميل لتقديمك مجموعة من الفوائد. وعادة بيكون للعلامات التجارية هوية على شكل شعار، لوجو، أو اسم. لو كانت شركتك أو منتجاتك معروفين بعلامة تجارية واحدة زي ماكدونالدز، فمنطقي جدا إنك تطور استراتيجيتك على المستوى ده من الشركة. طب لو شركتك مش معروفة كويس للعملاء، ولكنهم عارفين أسامي العلامات التجارية كويس جدا لمنتجاتك، فمنطقي انك تحط لكل علامة تجارية خطة محددة. على سبيل المثال لو راح المستهلك شخص عادي زيه وزيك لسوبر ماركت، فهو مش هيسأل ويقول هاي لو سمحت ممكن تقول لي فين الاقي بروكتور وجامبل شامبو وبلسم؟ لا، بدل من ده هما بيروحوا يدوروا على الاسامي التجارية التابعة لبروكتور وجامبل ولكنها مشهورة اسما، زي هيد اند شولدرز، زي بنتين. في التسويق بنقول على ده هندسة العلامة التجارية.
فن العلامة التجارية. وهنا المنزل ذو العلامة التجارية A branded house هو علامة تجارية واحدة بيتم من خلالها تسويق جميع منتجاتك وخدماتك. بيعتبر شركة مثلا زي BMW امبريلا براند، واللي من خلالها BMW جروب بيسوقوا لأكتر من براند ومنتج تحتيهم ولكن باسم BMW. وفي الناحية التانية من الخيط هي علامات تجارية منزلية، جواها علامات تجارية تانية فردية ومعروفة زي P&G بروكتور وجامبل اللي لسه بنتكلم عليهم، واللي تحتيهم علامات تجارية فردية معروفة زي هيد اند شولدرز وزي بنتين أو زي اريال وتايد في العناية بالملابس، أو كمان زي يونيليفر اللي تحتيه براند مشهور عندنا زي ليبتون. وفي النص هنقول دول العلامات التجارية المعتمدة أو المجازة زي الماريوت اللي استخدم اسمه كماريوت لتأييد أو لتصديق العلامات التجارية للفنادق الفردية زي شيراتون أو زي فور بوينتس من شيراتون. أكيد سمعت مقولة قديمة كده بتتقال: العميل دايما على حق. فأنا عايزك تاخد بالمقولة دي، وعايزك لما تيجي تاخد قرار على أي مستوى هتكتب خطتك خد بنصايحهم واكتب الخطة عن فهمهم هم عنك وعن كل منتجاتك. ممكن التسويق يكون إلى حد ما سهل لولا حقيقة إنهم دايما بيواجهوا نوع من المنافسة، والمنافس هو أي حاجة عايزة نفس الشيء اللي بتعمله، وممكن يكون شخص أو شركة أو حتى نشاط ملوش صلة ولكن بياخد انتباه العملاء بعيد عنك. هتحتاج تفهم منافسيك لعدة أسباب. هتحتاج تفهم وتعرف إيه بالضبط لازم تركز عليه وإيه هتحتاج تتجنبه. ونصيحة: خليك بعيد عن المنافسين الأقوى منك، لأنك لو حاولت على سبيل المثال إبعاد عملاء من منافس أو عن منافس أقوى فده هيؤدي لرد فعل منه ممكن ما يكونش عندك لسه الاستعداد إنك تتعامل معاه. هتأثر شدة المنافسة على كل احتمالات نجاح عملك، وعلشان كده مهم جدا إنك تراعي كل أنواع المنافسة في تخطيطك لعملك علشان تضمن إنك تكون متفوق عن غيرك في نفس المجال في نفس التخصص. ومهم جدا إنك تقارن نقاط قوتك وضعفك بنقاط قوة وضعف المنافسين علشان تقدر تشوف وجه التطابق، وكمان ده هيساعدك على إنك تحدد الاستراتيجية الصح علشان تفوز. المنافسين بيجوا على 3 أنواع مختلفين: مباشر وغير مباشر، والنوع الثالث بنسميه بدائل اللي هو حاجة بتحل محل حاجة. يعني ايه بقى؟ المنافس المباشر هو اي شخص بيبيع نفس الحاجة اللي انت بتبيعها وبيقدم برضه نفس الفوائد والميزات اللي بتقدمها. المنافس الغير مباشر هو المنافس اللي بيبيع نفس المنتجات ولكن بفوائد وميزات مختلفة. طب ايه بقى البدائل؟ البديل هو عبارة عن اي منتج او اي خدمة ملهاش اي صلة باللي انت بتعمله، ولكن المستهلك يقدر يستخدمها وبيها يغطي اللي يخليه مش محتاج المنتج أو الخدمة بتاعتك لأنه لقى حاجة تحل محلها. تعالوا نجيب مثال. تعالوا نرجع برضو لنفس المثال بتاع صناعة المحفظة. تعالوا نقول بقى إن الشخص اللي بيصنع المحافظ السلم هو بيتنافس مباشرة مع أي مصنع تاني برضو لمحافظ فيها ميزات الرفع السلم في تصنيعها. أما المنافسين غير المباشرين هم الناس اللي بتصنع محافظ تانية أو منتجات تانية برضو لحفظ الفلوس بس بمزايا مختلفة. أما بقى البدايل اللي اتكلمنا عليها هي ممكن نقول مثلا بنطلون أو تيشيرت بجيب لحفظ أغراضك، فممكن تخليك توفر شراء محفظة كونها فيها جيب حل محل المحفظة في حفظ الفلوس مثلا. في طريقة حلوة لتحليل المنافسين وهي بأداة اسمها المصفوفة التنافسية أو مصفوفة المنافس لتحليل المنافسين. شكلها زي اللي انت شايفها قدامك كده دلوقتي. علشان تعمل مصفوفة هتبدأ انك تحط قائمة فوق لشركتك وجنبها المنافسين، وبعدين تنزل بقى تبدأ تحط تحت على جنب كده الحاجات اللي انت عايز تقارنها، حاجات زي الحجم وحصة السوق ونقاط الضعف والقوة. وطبعا ما تنساش أهم الحاجات في المقارنة العناصر الاستراتيجية الرئيسية زي عرض القيمة للعميل، إيه بالضبط بتمتلكه كل شركة من حيث الموارد الرئيسية وإزاي بتستخدم الموارد دي وبيها بتخليهم بيكتسبوا وبيحافظوا على العملاء. بشكل كبير بتختلف المصفوفة التنافسية من صناعة للتانية. فلو كانت صناعتك صناعة تقنية عالية فانت هتكون محتاج تقارن حاجات زي أنشطة البحث والتطوير أو المصروفات أو عدد المهندسين أو عدد المنتجات الجديدة اللي تم إطلاقها بالفعل. أما لو كانت صناعتك صناعة خدمات فانت هتحتاج تقارن حاجات زي إزاي بتقدم كل شركة الخدمة وإزاي بتدرب كل شركة موظفينها وكيفية تقييم وتصنيف الخدمات. لكل صناعة وليها عوامل معينة رئيسية بتلزم كل منافس الانتباه ليها، وده بيخلي ان العوامل دي هي اللي انت محتاج انك تقارنها.
هقول لك حاجة، والحاجة دي زي ما كنا بنقول في الجيش تحذير وليس تنبيه. لما تيجي تجمع معلومات تنافسية استخدم بس المعلومات المتاحة للناس، فما تحاولش أبدا إنك تحاول تجيب معلومات داخلية عن المنافسين واللي هم بيعتبروها معلومات سرية. لما تكمل الماتريكس المصفوفة المقارنة بتاعتك، عايزك تبص وتدور كده بقرب عن بعض الأفكار اللي ممكن هتحتاجها بعدين لما تيجي تاخد قرارات بخصوص استراتيجيتك. واللي هتستنتجه وتستلخصه من المصفوفة هو إن بأخدك في الاعتبار كل الطرق الممكنة اللي هتلبي بيها احتياجات عملائك، وبإنشائك استراتيجية تتعامل بيها مع المنافسة، ده هيؤدي أو هيخليك بكده تنشئ مزايا قوية جدا في قلب السوق.